مع حسن بالواعي. EFM أحلى راديو عسلامة، أهلا وسهلا بكم. مساء النور، شكرا لاختياركم EFM أحلى راديو من توا حتى الأربع ساعة نهزوكم معنا إلى عالم الدراسات الجامعية كالعادة في ألو EFM سبيسيال راديو كومبوس. انتم تسمعوا في ألو EFM سبيسيال راديو كومبوس مع حسن بالواعي. ديما عندي ان سنتيمون احساسك قبل ما ندخل لونتين تاع بوكسور. نقول لكم علاش. دو كوتش يحيى امنه من الغادي ايا واش نعملوا حصه تحفونا كالعاده. الفو با ميتر كاو لي زانفيتي وكا ونفرحوا بيهم هكا ولا لا. وزيد كي بداو جايينك من صفاقس عاملين قداش من كيلومتر وفي الطقس هذايا نرحبوا بها سعداء جدا باستقبال نهار غرغوري شارجي دو ريكروتمون في دو فرانس. عسلامة شنو احوالك؟ لاباس؟ جيتنا من صفاقس اللي باش تحتضن جورني بورت اوفيرت جديده تو بعد شوي نحكيو عليها. دونك سا سي بيان باسي الجمعه اللي فاتت. وي تري بيان الحمد لله يا ربي. بون جاونا برشا عباد اللي souhaitent avoir des informations. كيف donc on a pensé à refaire l'événement هذايا. Donc on va organiser une journée porte ouverte Rodois في les agences نتاعنا الكل صفاقس تونس وسوسه. Donc spéciale orientation pour la rentrée de septembre 2022-2023. Donc اي واحد يحب il suit un parcours universitaire. Donc احنا on l'invite باش يجي بحذنا ونعطيوه المعلومات الكل. اليوم نهزوكم الباريس وتحديدا لإحدى أكبر الجامعات والمؤسسات الجامعية في العالم ونحكي بالأرقام. المؤسسة هذه من الخمسينات وهي تخرج في اللي أو كادر في العالم الكل. المؤسسة هذه متحصلة أخي بمرتبة واش نعطيكم من الآخر أخي بمرتبة خذيتها في ترتيب لدونيفرسال تشالنجز لو باريزيان وليتيديون اللي هما يعني كما نقولوا دي تشالنج عالميين لترتيب المؤسسات الجامعية. أخي بترتيب ما خذته في العالم 9 أخي بترتيب. بعد شوي نمشيو ليكول دو كوميرس باري بزنس سكول واحدة من أكبر الجامعات. يعني شوف باش نبسطها دبلومك من الغاديكا وبدا تدلل على الشهريه وباش ترافقنا زاده باش نحكيو على البروجي بروفيسيونيل بيرسوناليزي كيفاش تخلي قرايتك ثنية خدمتك. وهذا هو الهدف متاعنا اليوم في حصة اليوم. سعداء جدا باستقبال مدام سناء برهومي دكتور ان كوميونيكاسيون كونسلتانت فورماتريس سينيور ان ريلاسيون هيومان. عسلامة دكتورة مرحبا. عسلامة مرحبا حسين ونرحب بليزوديتور دي اف ام الكل. قبل ما ندخلوا في تفاصيل ونمشيو زاده نعملوا طلع على لو دي سي باري. يعني هام جدا واحد يخرج بدبلوم من جامعه كبيره خاطر قبل حكينا على هارفارد وانا غشي هنا ساكسس ستوري نتاع توانسه يقراو في لندن وفي اكبر الجامعات في العالم. حتى مشينا جمعتين التالي لاكبر جامعه طبخ في باريس. كل ورقه اللي تهزها محطوط عليها الجامعه الفلانيه تفرق ولا لا في سوق الشغل وانت باش تحكي لنا على البروجي بروفيسيونيل؟ يعني الحقيقه تفرق خاطر ويسي كي نسمع احنا اسم كبير نتاع الجامعه راهي هذيك كما انت قلت هي اون انسيانتي ديجا لليكول هذيك. نعرفوا ليكول هذيك راهي عندها اقدميه وكي نقولوا اقدميه راهي عندها تجربه كبيره وهذا ما نجم يكون كان باش يضفي اضافه للدبلوم هذيك. بيان سور احنا ديما كونتر باش نقولوا الدبلوم ماهوش فورسيمون باش يمثل لي كومبيتونس اللي خرج بهم الطالب. مي نحب ولا نكره هي راهي اضافه كبيره الكل متحصل على شهاده من جامعه كبيره. بعد شوي زاده باش نحكيو على يوسف العتوي اللي يقرا حاليا وتعرفوا تعدى بصفاقس. هذا اي سي مون كانديدا تعدى مع اجونس صفاقس. دونك جينا il a voulu avoir des informations par rapport للقرايه في فرنسا. عطيناه المعلومات اللازمه الكل شنو اللي لازم يحضر بالضبط. تعدى بالسيرفيس دورينتاسيون il a été orienté vers un établissement اللي تقبل فيها وعاوناه زاد كيف في الريشيرش دو لوجمون في البريباراسيون ادمينستراتيف دو دوسيي دو فيزا و il a eu son visa وتوا ديجا il a eu son master. دونك الحمد لله يا ربي. فوالا واليوم من هذا وني اون كونتاكت وفريمون سي اون بيرسون اللي تحفون على الاخر. تحب تقرا انتربرونيا تحب تقرا مانجمنت وتحب تفهم اكثر عالم المال والاعمال. اليوم نفسروا لك اكثر في الو اي اف ام سبيسيال راديو كومبوس. وجهتنا الاولى ما عرفتش كان حاضر نمشيو لباريس توا ولا شويه نمشيو لباريس خلي نبداو
نبداو بالكبير اليوم كما قلت لكم هي واحده من اكبر المؤسسات العلميه والجامعيه في العالم. اكتبوا دي سي باري تو تفهموا على شنو نحكي على جامعه خرجت احد اكبر الباج نتاعها في الويكيبيديا تتفجعوا من الاسامي اللي من الخارجين غاديك شكون خدم بريزيدون في اكبر يعني مؤسسات الماليه. دونك وهي الحاجه الباهيه في هذا الكل c'est un partenariat de EduFrance. Donc on est très heureux d'accueillir madame Anne Lefebvre, directrice admission et concours EDC à l'école EDC Paris. Bonsoir madame. Bonsoir, merci de m'accueillir. Moi, je faisais tout à l'heure l'éloge de l'école depuis les années 50 et plusieurs noms et plusieurs grandes personnes ont été étudiants donc, dans cette école. Aujourd'hui, elle poursuit son parcours de création donc, de valeurs, de création de grands hommes et femmes donc, dans le domaine universitaire. On est très heureux de vous accueillir parmi nous. Je vais faire la traduction en même temps donc, en arabe. Donc, madame Anne Lefebvre, directrice admission et concours à l'EDC, à l'école EDC Paris. Je vous laisse la parole, madame Anne. Parlez-nous un peu de l'historique de cet établissement. Moi, j'en ai quelques questions. Je le laisserai pour tout à l'heure. Alors, c'est vrai que l'EDC Paris Business School, c'est une école qui a 70 ans. Voilà. C'est une école qui a 70 ans d'expérience avec un très bon niveau académique. Elle est spécialisée dans le management, le business, l'international et avec une forte ADN entrepreneuriale. D'ailleurs, l'école, pendant une partie de sa vie, a même été rachetée par ses étudiants qui ont été actionnaires de l'école. C'est vrai que vous citiez tout à l'heure des grands noms. On a par exemple dans nos alumni, alors on a 18 500 alumni, c'est vrai que c'est énorme et c'est intéressant pour un étudiant qui entre chez nous de rentrer dans ce cercle des alumni et de se faire un réseau. On a par exemple Alain-Dominique Perrin qui a été président chez Cartier. Oui. Promotion 1968. Comment ? La promotion 1968. Exactement. Oui. C'est vrai que quand on regarde des écoles de commerce, il y en a beaucoup et on a un cercle assez fermé, on a un club fermé de quelques écoles élitistes. Il y a à peu près 410 écoles de commerce en France qui ont parfois plusieurs campus et il y en a 38 qui font partie de la conférence des grandes écoles. La conférence des grandes écoles, c'est un cercle fermé d'écoles de commerce et d'écoles d'ingénieurs. Il y a 229 écoles d'ingénieurs et 38 écoles de commerce qui sont des écoles d'élite. On a aussi la chance d'être une école qui est au cœur de la défense et à la défense, c'est là où tout se passe au niveau du business. Voilà. Voilà je vais vous parler de mon école. Voilà, je vais faire un peu la traduction. Donc, l'école de commerce Paris Business School. Donc, مدرسة مؤسسة جامعية اليوم عمرها أكثر من 70 سنة. كما قلت لكم عام 52 تم تأسيس المؤسسة هذه. طرافة إنه المؤسسة هذه فترات تحديدا عام 1995 تلموا 250 طالب سابقين فيها. donc 250 étudiants نتاعها قراوا الغادي وشراوها. محبه في الليكول بار سوفونير ما نعرفش انا وفاء للمؤسسه اللي قراو فيها شراوها. المؤسسه هذه اليوم تحت المراتب اولى وهي ضمن مجموعه كبيره من لي سيليكسيون نتاع اكبر المؤسسات التربويه الجامعيه في فرنسا. ايضا كما كانت تحكي مدام ان دونك عدد كبير من رجال الاعمال ورجال المال والمؤسسات الكبيره في فرنسا تخرجوا من ليكول هذه. دونك نذكركم ضيفتنا مدام ان لوفيفر ديريكتريس ادميسيون اي كونكور EDC à l'école EDC Paris Business School. Donc, après cette introduction, qui peut candidater à l'EDC? Donc, à travers cette historique, à travers ces personnalités et personnages qui ont poursuivi leur parcours universitaire à l'EDC, est-ce que c'est accessible à tout le monde? Comment vous faites et surtout que vous êtes la directrice des admissions? Alors, c'est une école qui est post-bac, donc on se positionne pour des gens qui ont obtenu leur bac. Après, tout le monde peut candidater. On va avoir des étudiants. Alors, une grosse partie, on a plus de 40% de nos étudiants qui sont des étudiants internationaux. Alors, on a des étudiants nationaux, j'allais dire, qui sont en France, mais on a aussi des étudiants français à l'international. Donc, c'est ouvert à tout le monde. Au niveau des admissions, on va avoir une sélectivité. On va regarder plusieurs choses. D'abord, on va regarder quel est le niveau académique. On vous demande pas d'avoir mention très bien et 19,5 au bac, mais on vous demande un niveau académique correct parce que c'est un gage de qualité et de réussite dans votre cursus. On va regarder quelle est votre motivation. Et ça, c'est important. Et ça se voit aussi quand on regarde vos relevés de notes, que mentionnent les professeurs. Est-ce que vous êtes au fond de la classe auprès du radiateur ou est-ce que vous démenez? Est-ce que vous avez progressé sur les dernières années?
Ouais. On va regarder qui vous êtes d'un point de vue personnel, vos passions, vos projets, ce que vous avez fait. Je me rappelle avoir eu des jeunes qui avaient été entraîneurs d'équipe de foot. Ça démontre du leadership, ça démontre une capacité à gérer un groupe, par exemple. Donc, on va regarder ces aspects-là. Souvent, les étudiants ont eu des jobs d'été. Alors, ils me disent, mais je vais quand même pas valoriser du babysitting. Si vous pouvez le valoriser, surtout si ça fait plusieurs années, ça veut dire qu'on vous fait confiance. Donc, on va regarder cet aspect au-delà de l'aspect académique de qui vous êtes. Et puis, on va regarder quel est votre projet professionnel. Nous, on veut pas que vous veniez chez nous juste pour venir chez nous, mais parce que ça va vous permettre de mettre la première pierre de la carrière que vous souhaiteriez. Donc, par rapport à votre projet professionnel, il y a l'adéquation des programmes qu'on va pouvoir proposer. Voilà. Le projet professionnel, on se doute qu'après le bac, il n'est pas très bien défini, c'est normal, et on vous accompagne pour construire ce projet professionnel. Donc, je passe à la traduction. Donc, l'école Paris Business School, l'école de commerce Paris Business School مفتوحة للناس الكل يعني هما يطلبوا تلامذة مباشرة بعد البكالوريا. بالنسبة لهم المستوى العلمي هام، ولكن المستوى الشخصي وذي باش نرجع لك ليها بعد شوية مدام سنة، لأنه قالت كلام برشا مهم. قالت احنا نلوجوا حتى على الملاحظات اللي يكتبوها الأساتذة في بعد لي نوت، نحكيوا على الشخصية، يلوجوا على الشخصية، على الغرام. قالت قبلنا عباد كانوا دي زونترينور في دي زيكيب دو فوت، العباد اللي شدوا عملوا دي جوب ديتي، اللي خدموا حتى بيبي سيتينغ لسنوات متواصله، يعني اللي شدوا صغار في الدار. يعني هذا دليل على انه الاولياء عندهم فيهم ثقه. دونك هما يلوجوا على ان بروفيل معين، ومن بعد في اثر التحاقك بالمؤسسه الجامعيه نجموا يعاونوك على بنيان ان بروجي بروفيسيونيل بيرسوناليزي. دونك هام جدا. تقول ايضا مدام ان لوفيفر انه المدرسه المؤسسه الجامعيه مفتوحه ل 40% تقريبا من الطلبه الاجانب الغير مقيمين في فرنسا. دونك on est accepté à l'EDC. Est-ce qu'il y a des avantages pour les étudiants outre l'historique donc de l'institution, l'emplacement là en plein centre de Paris. Donc je les invite déjà à googler ça et voir l'emplacement, ça donne envie déjà. Ah bah, c'est vrai qu'il y a des avantages. Je ne vous l'ai pas dit en introduction, mais EDC fait partie du groupe Gruppo Planeta. Gruppo Planeta a plus de 30 écoles dans le monde entier. Donc c'est vrai qu'il y a une dimension internationale très très forte. Sur notre école à Paris et sur d'autres écoles du groupe, nous sommes en partenariat avec EduFrance. Et c'est vrai que c'est un avantage parce que c'est un partenariat qui fonctionne bien, où il y a un bon accompagnement. Parce que c'est vrai que partir faire ses études à l'étranger, bien sûr, il faut choisir l'école, mais il faut tout l'accompagnement pour arriver au bout jusqu'à venir sur le campus. On a une vie associative qui est très très forte au niveau de l'école. Et ça, c'est quand on vient de l'étranger, c'est pas toujours évident de s'intégrer parce qu'on connaît personne quand on arrive les premiers jours. La vie associative, selon ce que vous aimez, on va avoir des associations plutôt dans le thème de l'humanitaire, plutôt dans le thème du sport, etc., permet de s'intégrer, de découvrir des collègues, etc. On a aussi comme avantage, alors si on a un avantage financier, j'allais l'oublier, mais il est important. Oui. C'est vrai que nous, aujourd'hui, on a des aides tout au long de l'année. Et c'est un peu comme le billet d'avion. Si je vous dis que vous partez l'an prochain en Grèce et que vous achetez votre billet d'avion maintenant, vous allez le payer beaucoup moins cher que si vous le prenez fin juin. C'est exactement le même principe chez nous. Nous avons des early birds. Et là, c'est très disruptif par rapport aux autres écoles, puisqu'on a des early birds très élevés qui peuvent aller jusqu'à 15% et plus de remise si on s'y prend très en amont. Alors, il ne faut pas venir pour le prix chez nous. Il faut monter son dossier et être admis. Mais quand vous êtes admis, effectivement, stratégiquement, vous allez être des futurs diplômés d'école de commerce, donc ayez de la stratégie. Prenez-vous dès maintenant si vous voulez savoir si vous êtes admissible, parce que vous connaîtrez les prix aujourd'hui qui ne seront pas les prix du mois de juin, par exemple. Autre avantage, on a 2 rentrées dans l'année. On vient de faire la rentrée d'automne. On a une rentrée décalée. Et là, c'est vrai qu'en ce moment, on est très sollicité sur la rentrée décalée qui va démarrer courant janvier, début février, avec un certain nombre de programmes de très haute qualité. فوالا خلينا دونك سالت على الميزات اللي يتمتعوا بها الطلبه. دونك ذكرتنا انه ليكول دو كوميرس باريس بيزنس سكول تنتمي الى جروب بلانيتا اللي فيها اكثر من 30 مؤسسه جامعيه في مختلف انحاء العالم بالشراكه مع ايدي فرانس. قالت ماشي مليح، طبعا نحكيو عليها مع نهال. قالت الطلبه عندهم حياه جامعيه هامه جدا، ولكن ايضا حياه مجتمعيه وجمعياتيه، لافي اسوسياتيف في وسط المؤسسه الجامعيه هذه هامه جدا، خاصه على مستوى الانتجراسيون.
فما دو رونتري الرونتري العاديه والرونتري ديكالي. وبالنسبه للتحفيزات الماديه للعباد اللي تحب تقيد على بكري مثال تنجم توصل التخفيضات بتاع بعد ما يتقبل الدوسيي الفلوس هذيك اخر حاجه دونك توصل تخفيضات على مستوى الانسكريبسيون الى 15% والطبيعه هذا كل يتم عبر شراكه مع Edu France. Je vais terminer avec une question avant quand je passe la pub. Je m'excuse, on a peu débordé pour la pub. Les valeurs, ambition, engagement, créativité, diversité, ouverture et responsabilité. On trouve ça comme valeur que reflète cette grande école. C'est quoi l'objectif pour former quelqu'un à l'EDC? Donc, c'est quoi, vous comme professeur, comme administration, c'est quoi, qu'est-ce qu'on cherche comme être humain à donner à cette terre, en fin de compte, à cette planète? En fait, quand on regarde notre slogan, c'est Open Up New Horizons. Open Up New Horizons, c'est former des gens qui vont être capables de partir à l'horizon pour défricher des nouveaux terrains, des gens qui vont apprendre à oser, des gens qui vont se lancer dans leur carrière. C'est ça qu'on souhaite leur donner en les développant d'un point de vue académique, en leur donnant énormément d'expérience professionnelle parce qu'on en met tout au long du parcours, que ce soit avec des stages, de l'alternance, des missions de conseil. Et on cherche à les développer aussi d'un point de vue personnel puisqu'on a énormément de cours de soft skills, de développement personnel, la prise de parole en public, on travaille avec des avocats par exemple, pitcher devant un investisseur, des travaux de groupe aussi, du team building, de la cohésion d'équipe, des jeux d'entreprise par exemple, des jeux de finance, des business games. Donc il y a tout cet aspect-là qui va pouvoir les développer aussi d'un point de vue personnel pour se sentir bien armés pour arriver dans le monde du travail. Merci à vous de nous avoir accordé tout ce temps. Shukran lik, Madame Anne Lefebvre, directrice admission et concours à l'EDC, école de commerce Paris Business School. Donc كيما حكيت التركيز فقط ما يكونش على الحياة دراسة، لا فما برشا خدمة، يجيبوا محامين باش يعلموا لهم لا بريز دو بارول اون بوبليك، فما برشا خدمة على سوفت سكيلز. دونك مشكورة جدا، نذكروكم اللي انتريسي باش يمشي دونك غدوة عندكم لي بورت اوفرت في Edu France، تمشيو تسألوا طون بعد شوية معاني تعطينا أكثر تفاصيل، وخاصة فرحت برشا كي تقول لي الشراكة مع Edu France هامة جدا. بوب من بعد نرجعوا نلخصوا الكلام اللي قالته، وأيضا نفتحوا أكثر مواضيع في ألو اف ام سبيسيال راديو كامبوس مع حسن بالواعي. رجعنا لكم في ألو اف ام سبيسيال راديو كامبوس، ديما كالعادة على اف ام أحلى راديو. نحكيو اليوم على الدراسة الجامعية في فرنسا، وبالأساس اخترنا موضوع l'entrepreneuriat, l'expérience entreprise والمانجمنت. كانت معنا مدام آن لوفيفر ديريكتريس ادميسيون اي كونكور à l'école de commerce Paris Business School، واحدة من أكبر الجامعات. نرجع لك مدام سناء برهومي، دكتور en communication, consultante, formatrice senior en relations humaines. في الكلام اللي قالته ما ركزتش برشا على العلم، يعني ما ركزتش على البيداغوجي. قالت لك لا احنا نهتموا بالسوفت سكيلز، الحياه الجماعياتيه، نحبوا طالب مرتاح. حتى كان شفت في الكاستينج يعني او كيفاش يختاروا طلبه يركزوا على تفاصيل ربما ما تجيش البالي. انا مثال كطالب عملتها ولا كاتيديون مثال، ولا تو نقرا في الباك وصيف عامناه ولا خدمت نبيع في الجلاس ولا نعمل ليفرور بيتزا، ما ساعات بعد تحشم مش تكتبها في سي في، وقت اللي لي غروند زيكول في العالم يلوجوا عليهم. Tout à fait. هي حكيت على les compétences techniques mais brièvement علاش خاطر اليوم les hard skills ولا les compétences techniques هذوما ولات حاجة يعني حاصله on va dire. يعني احنا ما نقرا بيان سور فوالا حاجه اللي اي انسان تنجم تكون عنده. اليوم سكي في لا ديفيرونس بالحق رانا نحسوه هنا نقري في الفاك وون لو سون كل الحاجه اللي تحس كلي تجون كلي طاير وحده تجي تشوفها علاش تلقاه في الفي اسوسياتيف، تلقاه في الكشافه، تلقاه كما هي قالت البيبي سيتينغ ولا عامل سيرفور ولا خدم في البني اي خدمه. اليوم انت قلت بالحق ساعات ما يحطوهاش على السي في وساعات يحشموا جمله باش يقولوها حتى اورالمون، وكي تقول له قدم روحك يقول لك انا كيما الطلبه الكل انا هاني نقرا. خاطر مازالت ثقافتنا ما قاعده تتحسن. انا شو كونتون دايوغ اللي فما بدات شويه لوفيرتور هذيا اللي قاعدين نحسوا بقيمه اكل تو سكي اليوم لي سوفت سكيلز والحاجات اللي نجموا تو سكي في اسوسياتيف ولي اكتيفيتي دوكما اكسترا سكولير ولا اكسترا يونيفرسيتير. فهموا اليوم الشباب وان شاء الله يزيدوا يفهموا اكثر اللي راهي القرايه وحدك اللي اقرا وروح للدار راهو البروفيل هذاك ما عادش غوشيرشي.
تبدلت شويه السوق يعني اليوم في لي زونتروتيان نتاع الخدمه يعني سمعناه احنا تو هي حكيت لنا على اونتروتيان باش يقبلوك في الجامعه يعني باش تخلصهم وتقرا عندهم ويختاروا هما العباد كيما نقولوا سامحوني في مفلفلين احنا كمحرحرين نقولوا شويه باللغه نتاعنا. خلي عادك تمشي تقدم روحك الخدمه باش اللي تخلص وتولي عندك مسؤوليات نجم تكون انت ليدر بعد شويه في الشركه هيك. دونك حاجات يتكونوا هذم يتبناوا مع الشخصيه ولا سي كيلكو شوز ديني؟ اكثرهم اكي يعني سي دو لاكي ما نتولدوش فورسيمون بهم معنا 10% من نتولدوا هكاك في الجين نتاعنا مي اكثرهم اون لي زاكير مع الوقت مع الاكسبيريونس. واليوم الشاب والطالب قد ما يعني يكتسبهم على بكري قد ما تكون عنده فرص راهو باش يوصل خير باش ينجح خير باش يبدا ايبانوي باش يوصل صوته. ريت هي قداش ركزت على التيم وورك على الترافاي ديكيب قد تعمل تيم بيلدينغ. ريت قالت لك مثلا واحد احنا ولادنا ساعات تقول لهم يلزم عايش تكور في الكوره الوغ كو بور او سي امبورطون وقت اللي يبدا كابيتان ديكيب راهو هذاك سا فو دير كيل بو جيري اون ايكيب. خاطر نحبوا ولا نكروا بعد في لونتربريز كي باش نمشيو يا با كو 1 + 1 = 2 يعني لو ريلاسيونيل العلاقات هذيك كيفاش نتعاملوا كيفاش نحلوا مشكله كيفاش نوسعوا بيننا كيفاش نجيريو ستريس هذه الكل ما كناش نقراوه. توا اليوم فتنا اكل بوين سي امبورطون. واليوم حتى راهم لي زونتربريز ولاو يكونوا الموظفين نتاعهم في المهارات الحياتيه كاريمون. اليوم ولا نسميوها لي لايف سكيلز خاطر ولات ما عادش مهاره زايده مي فريمون حياتيه يلزمها تكون عند كل واحد فينا وخاصه شبابنا. هي حكيت حتى على لا بريز دو بارول اون بوبليك مثال قالت لك نجيبوا محامين احنا باش نعلموا يعني احنا ساعات تلقاه طالب تبارك الله عليه في الاعداد نتاعو مونسيون وما يجمش يحكي في عباد يمشي لونتروتيان يتبلوكا يحشم فما مشكل يصير ما تتعداش المعلومه يروح ما يقبلوش. ينجموا يقبلوا عبد اقل منه نوتات اقل منه مونسيون لكن عرف يوصل الفكره نتاعو وعرف يوصل ويبيع روحه. tout à fait هذا الكل نعيشوه رانا او كوتيديان اليوم لي زونتربريز. شوف خاطر كان جات النوت كهو ولا ديبلوم كيما قبيله حكينا كهو هذيك الاهم حاجه رانا من السي في وما عادش نعملوا فيه لونتروتيان. علاش لونتروتيان اللي هو كالاورال هذيك لو فاس فاس نولي ما عادش نستحقوا نجموا نعملوا سيليكسيون جوست على الدوسيي وشكون عطي نكلم الفاكولتي نقول عطيني ماجور دو برومو تو ناخذوا تكون العمليه سهله. مي اون سي روندو كونت كو لي اليوم قرايه وحدها والا دبلوم وحده راهو شويه يلزم مهارات اخرى اللي هي باش تعاونوا انورميمون على الانتجراسيون وخاصه في فرنسا كي نمشيو يلزم مهمه ياسر كيفاش تدمج روحك وتدخل وتتاقلم يعني لا كاباسيتي دادابتاسيون مهمه ياسر. هذيا ينجم يتعلمها تكون بسهوله عند الشباب اللي ملي كان في تونس هكا نقولوا مفلفل شويه يدخل روحه فوالا يمشي يخرج يعرف يدافع على حقه يلقى برشا سهوله من بعد في فرنسا. خلينا نمشيو لموضوعنا ان بروجي بيرسونيل اي بروفيسيونيل شو المقصود به؟ لانه هي حكيت قبل سمعناها قالت احنا نختاروا لي ستوديون نعملوا سيليكسيون نقبلوهم ومن بعد نعاونوه على البروجي بروفيسيونيل في على مستوى بعد نرجعوا مرحله اخرى هي الكونساي دورينتاسيون مع نهال من بعد نرجعوا له. اما شو معناتها نبني مشروع شخصي ومهني يعني وقتاش لازمني نفكر فيه؟ بعد ما نختار الشعبة اللي نقرأ فيها عامة الباك عامين قبل فما اون دات هكا باش نبدأ نفكر فيه المشروع هذا وإلا خلي بزهر؟ والله شو هو هذا هالمشروع نخمم فيه هو مشروع دونك مشروع يلزمو تخطيط ونخمو فيه وقد ما نخمو فيه على بكري قد ما نربحوا برشا وقت وتبدأ تكون عنا فرص ما أكبر. اش معناها هو ديجا في حد ذاته سي اون ديمارش لو بروجي سي كو اليوم الشاب نطلبوا منه باش ينجم يعمل اون بروجيكسيون دون لافنير لازم يرى في روحه في حياته المهنيه اللي هي اون اديكواسيون مع حياته سي الشخصيه كيفاش يحب يكون. اليوم اي واحد اللي يسمعوا فينا ان شاء الله شباب ولا حتى لي بارون يقولوا لاولادهم كيسكو تو فو اتر شنو تحب تولي سي امبورطون لازم نعرف يكون عندي ان اوبجيكتيف. شو انا ديما نعطي ان اكزامبل تو سامبل كيما واحد خارج من داره عارف روحه ماشي مثلا للنقطة بي ماشي ما نعرفش انا بيجا ماشي الحمامات ماشي البلاصة معينة كي ماشي يعرف روحه وين وقتاش يوصل شنو هما لي ريسورس اللي يستحق لهم باش يوصل. كي انت تخرج من الدار وتبدا هايم تقول مانيش عارف روحي هاني نحوس تو نشوف وين باش نمشي يبقى نخسروا برشا وقت. اليوم شبابنا في نقطة خذا الباك هو اليوم هو في ان بوين يلزم يعرف روحه الفيكس ان بوين بي يعني الفيكس ان اوبجيكتيف يحط هدف. رانا كي نحطوا هدف نسهلوا برش على رواحنا عملية تحقيق الهدف هذيك ورانا ما نتفاجعوش حتى كان سبحان الله انت سعيد وما خلطتش باش تحققوا الهدف هذيك
سي با لا فان دو موند. ما يسالش انت خططت عملت اللي عليك، تنجم تكون تجي ظروف ماهيش منك انت كيما احنا كورونا مثلا جاي عامين سيتي دو لامبريفو حتى حد ما تخيلوا. دونك ما يسالش. اما المهم فيكسيو لكلكم نقطه بي. انا والله العظيم هذه نداء نحب نقوله للشباب الكل، خاطر اليوم انا توجعني قلبي تجي ساعات انا تجون تقول له شنو تحب تولي، والله ما نعرفش، نحب نخدم خدمه باهيه. شنو هي الخدمه الباهيه؟ نخدم ناخذ فلوس. وين باش تخدم؟ ما يعرفوش. علاش تحب تمشي لفرنسا؟ علاش تحب تمشي تقرا لبرا؟ عطيني بركه نسافر. ريت هما راهم يعرفوا. انا نخدم برشا وسي في لي زونتروتيان كي مع لي زيكول فرونسيز، يقول لك ما نحبش يجي جوست خاطر يحب يجي لفرنسا خاطر باريس وشانزليزيه وباش يحوس. نحبوا عباد غيالمون موتيفي، وباش يكون موتيفي يلزم يكون عنده هدف. واضح. كلام هام جدا. تكتشفوا هذا خلال لي زونتروتيان الاولانيين. نهال كالكولي شارجي دو ريكروتمون في ادو فرانس، وقت اللي ساعات يعني حكينا في اكثر من فتره على مثال لي كونساي دورينتاسيون، لي تيست دورينتاسيون. تكتشفوا مثال انه فما عندنا شباب ما يعرفش شنو يحب بالضبط، ولي تيست والدورينتاسيون لي كونساي دورينتاسيون يعاونوا باش يهزوه في ثنيه معينه. Exactement. Donc, le candidat qui entre en contact avec sa conseillère d'orientation, on le traite comme un candidat unique. Donc, on va نركزوا على les ambitions نتاعو. فما شكون يجيك يقول لك ديجا انا عارف روحي وين نحب نمشي، عارف سبيسياليتي اللي نحب نقرا فيها. دونك من الاول نعملوا ان شوا ديتابليسمون، يعني ريشيرش ديتابليسمون سور ميزور للبزوان نتاعو والسبيسياليتي نتاعو. ساعات يجيك ان اتيديون يقول لك انا والله لاني عارف، تقول له تحب جيستيون، تحب مانيش عارف مدام، ما نعرفش. دونك لا قص على كلامك. الجمعه اللي فاتت جت حذينا يعني طالبه التونسيه تكملت ولات مخرجه قاريه اركيتكتور كي مشات لدي فرانس، عملوا لها تحويل وجهها، مشات قرات سينما فرحانه، عملت فيلم الاول نتاعها ومكمله قرايتها. يعني ما في بعض الحالات زاد نهال ومدام سناء اون بوزوان دو ليد. هيك علاش مثال ادي فرانس موجوده باش تعاون، يعني ما لا خاب من استشار، احنا حتى نقولوها المثل. فوالا. دونك احنا اون ايسي دو فير ان تيست دورينتاسيون للعباد اللي هما لي ستوديون اللي هما ماهمش فاهمين الوجهه نتاعهم بارابور لو باركور اكاديميك. دونك لو تيست دورينتاسيون هذا il sert à projeter le profil professionnel. وسويت à ça باش نشوفوا من الخدمه اللي خرجت هو معناتها من البروفيل نتاعو on va définir le projet d'étude اللي يمشي معاه. دونك لو شوا d'établissement، لو شوا دو سبيسياليتي نحن نعاونوا فيه. دونك نوريونتيوه، نحطوه sur la bonne voie باش au moins ما يضيعش الوقت. راهو الوقت معناها il est très important في الباركور نتاع l'élève. يوسف عطوي تتذكروش؟ وي بيان سور. احكي لنا عليه شويه، يعني جاكم لصفاقس وقتها هو قاري مكمل قرايته في وقت جاكم بالضبط؟ هو جانا لصفاقس عنده ان ديبلوم دو ليسانس دونك en génie civil. Voilà, donc il n'a pas trouvé معناها يحب يخرج قداش عنده، يحب يكمل، يحب ياخذ un diplôme français. Il n'a pas trouvé la bonne voie. كيفاش لازم يحضر، ما عرفش كيفاش لازم يحضر دوسي. دونك لو هازار، دونك شاف لي بوبليكاسيون نتاعنا وكل، دونك جاب حذايا للاجونس، عطيتو لي انفورماسيون الكل وبدينا في البروسيدور. دونك تعدى بالسيرفيس اورينتاسيون، تلينا بيه في الشوا ديتابليسمون، في الريشيرش ديتابليسمون كيف تو سكي لي افيك لا بروسيدور ادمينستراتيف، تو سكي لي افيك لا ريشيرش دو لوجمون اي لا بريباراسيون دو دوسي دو فيزا. دونك الحمد لله يا ربي كيما قلت لك قبيله خذا الفيزا نتاعو. دونك سي ان اتيديون اللي قد عنده من ميشيل هو توا مازال كمل السوتونونس نتاعو. دونك توا كمل الماستر نتاعو عامين. خلينا نسالوه. هو انت تحكي على سيد يوسف عطوي معنا مباشره. عسلامه سي يوسف. نرجعوا له شويه اخر. ليه وقف الكهرباء عاد هكا ما عملنا شيء ولا واقف الكهرباء؟ واقفه ماك تعرف. وين في تونس ولا فرنسا ساعه؟ في فرنسا. خدمت ديجا تبارك الله. ساعه مرحبا بيك معنا على اي اف ام. في ساعه الخدمه فرحوا بيك بالشهاده نتاعك. احكي لنا شويه. والله الحمد لله. ساعه جيت لهنا ما عنديش برشا دي كونتاكت. قعدت دي كونتاكت انا ونهال، نهال فيا كيفاش نعمل لوجمون، كيفاش نشوف تولي سيرفيس اللي لازمين في كيفاش نعمل الخدمه، وين نلوج. الحق يرحم والديها تلهيت ليا بالكدا. كملت القرايه وصبي دو دوسي. قبلتني شركه زمو الباترون التونسي معناتها. هاي الحمد لله يا سيدي. كونفيا افيك لي يعمل كيف لي 5 جي الجيني سيفيل. دونك توا نخدم شيف دي بروجي معاه ريسك اكسبرتيز سوسيتي اسمها. ممتاز الحمد لله. توا يا رب
صافي دي زون تما ما نجمش نروح خاطرني اونجاجي لازمني نخدم ونخلص قرايتي ونصرف هذاك علاش تو ما روحتش نستنى ناخذ دبلوم وان شاء الله نهبط نعمل طلع تونس. واضح يا سيدي. مبروك يا خويا. السوتونونس تعديت لاباس سافا؟ لا كي بيان الحمد لله. الحمد لله. شكرا ليك يا يوسف. فرحانين برشا كي تجينا اخبار تفرح هكا نهال كي تلقى كشباب تعداو من البيرو حذاك وكملوا تبارك الله في ساعه خدم بالشهاده نتاعو. تحس فما ان بروجي تبني في حكايته يعني جاها واضح قال نحب نكمل نعمل ان دبلوم كذا في عامين تبارك الله كيما نفس اللي حكيتو انت. دونك عشنا التجربه تو دونك اون كونفيرم باغ اكزومبل. انني ما نعرفوش يوسف وفرحان عرفت نغزر له هكايا والله سافي غران بليزير ما احليهم اولادنا. انا نقول لهم راهو ثقافه يعمل الله دليل وتو نشوفوا ونقعد لاخر دقيقه وانا ما عملت حتى شيء وما سعيتش. راهو يفو بوجي بالحق. راهو الوقت كما قالت نهال راهو مهم برشا. وانت قلت يعني اليوم لازم نشاوروا ساعات حاسين المشكله نشاوروا عباد مثلا واحد يشاور والديه يشاور انامي اللي هما يعطيونا رؤيتهم للاشياء اللي هي تكون تري سوبجيكتيف. خاطر حتى هو انا ان طونك مامان ساعات نحس روحي ديباسي بارابور لاولادي. دونك انا فرحانه بالخدمه اللي يخدموا فيها ايدو فرانس خاطر هما سي دي اكسبير في لورينتاسيون وتكون عندهم يعني ان روغار جينيراليزي شامل واوبجيكتيف. خاطر احنا اليوم تمشي تسال انامي مثلا باش ينصحك حسب تجربته هو لا يقول لك فك عليك من هذيك ولا يمشي هكا. الوغ كو يعني سادريسي ا دي سبيسياليست حاجه تعاونهم برشا سورتو اليوم الدنيا صعبت وكل شيء. بيمشيو البلاد كيما هكا يوسف او موا قعد اسمع سي توجور ريكونفورتون. تبدا عندك هكا اتاش في تونس يكلم نهال تعاون وكل شيء. جيماجين حاجه راهي مساعدته ومسهلت له برشا حياته. شفناه حتى مع ضيفتنا الجمعه اللي فاتت قالت يعني لاكومبانيومون تاع ايدو فرانس مش فقط على مستوى الانسكريبسيون تحضير الملف والفيزا لا من بعد في اللوجمون. وقالت يعني لقيتهم برشا ايامات الكورونا نكلمهم احنا اون فيت اون ماتيان اون ريلاسيون humaine على الاخر مع لي ستوديون اللي جبنا. دونك تولي حتى تسال عليه خديتش الفيزا وبعد حتى كي يخرج سافا سا سباس بيان لقيتو روحك بربي كي يرجعوا يطلوا عليكم ولا لا يجيبوا لي شوكولا. جوستومون هنا خلينا نمشيو للسيرفيس كامل موجود في دو فرانس لو سيرفيس داكومبانيومون. اش معناتها سيرفيس داكومبانيومون وين يقف دوركم؟ لانه العباد كي تسمع هكا اجونس وقرايه يقول لك لا هذايا جوست يحطني اون كونتاكت. لا دو فرانس تجاوزت هذايا اني خلقت انسنت العمل هذايا يعني العمل هذايا ردته هيومان اكثر. Exactement. En fait, le service d'accompagnement, il commence ملي تتولد l'idée عند l'étudiant. Donc نحنا يجي بحثنا donc نبداو في on fournit les informations nécessaires. Donc نبداو معاه من الاول في تحضير الاوراق. كان فما اوراق لازمها traduction donc نحنا زيد نتلولوا بالtraduction. كيف من بعد باش يتعدى البارتي administrative, il va passer par la partie orientation, il va passer aussi par la partie service logement donc la recherche de logement, de même la préparation du dossier de visa. Donc نحنا la démarche de l'accompagnement ملي هو يبدا يخمم déjà مازال ما عرفش شنو هي سبيسياليتي اللي باش يبدا فيها. هذاك الشيء اللي سعي ديبوز لو دوسي دو فيزا ويبدا يستنى في الباسبور نتاعو باش يمشي يهزو ان شاء الله وياخذ الفيزا نتاعو. دونك نحنا on est là pour réaliser les rêves. Et là je le vois un rêve. Donc un rêve اللي هو لازم احنا نحاولوا ان نعاونوا les étudiants pour le concrétiser. Voilà, donc هذيك هو دونك نحاولوا ديما نقربوا لي ستوديون نتاعنا للبزوان نتاعهم السبيسياليتي اللي يحبوا عليها. اون اسي دو كونكريتيزي قبيله نجبطوا على لو بارتنير نتاعنا. دونك احنا ديجا اون اي توجور ان تران دو ديفلوبي les partenaires les établissements partenaires نتاعنا pour arriver à satisfaire tous les besoins. قداش وصلنا تقريبا تو من بارتنير؟ خلينا نمشيو للشيفر يلا. الشيفر وصلنا توا 150 partenaires. Donc l'établissement français partenaire à Edu France. Ce chiffre-là, il est toujours en développement. Donc ما عندوش limite. احنا l'objectif نتاعنا كيما قلت لك حسين donc انه يجي اي étudiant يلقى البزوان نتاعو chez Edu France. Donc on satisfait le besoin. Même حتى كان ما عندناش on essaie de faire des recherches. Donc on essaie de معناتها باش نوفروا له البزوان اللي حاجته بيه. وان شاء الله باش يكون en développement encore et encore. Et d'ailleurs اكثر حاجة مهمة اللي احنا نوفروها زاد les étudiants, c'est la proximité. Et du France اليوم موجودة في تونس
موجوده في سوسه، موجوده في صفاقس، زاد باش تكون فما دوتر اوفرتور ان شاء الله توا كي يبداو موجودين فوالا قريب دونك نعلموكم بهم. دونك سي لا بروكسيميتي معناتها اتيديون من توزر كيف تقول له لاجونس في تونس باش يوهق شويه يقول لك انا باش نوصل لتونس باش ناخذ لي انفورماسيون. باغ كونتر كي تقول له رانا في صفاقس يفرح يقول لك مدام وقتاش ناخذ رونديفو. دونك لا بروكسيميتي سي ان اتو اللي هو موجود في دو فرانس مش موجود عند في دو فرانس فما سيرفيس كامل ودي سبيسياليست كما قلت انت في الادوكاسيون في الاورينتاسيون واللي هي حاجه نحب نحكي فيها مع مدام سناء قبل ومن بعد نجيك نهال. الاورينتاسيون حتى من حكايه الاورينتاسيون تاع الاختصاص اللي نبداوه في الثانوي نتاعنا خلي عاده بعد واحد يعمل اورينتاسيون على دراسته الجامعيه. هل هو قرار شخصي ام قرار عقلاني؟ نمشي بقلبي نحب نولي طبيب، نحب نولي مهندس، نحب نولي ممثل، نحب نولي نخدم في البنك. فما عباد بنات مستقبلها على البروفيل نتاع البنكاجي يعجبهم التونيو نتاع ونعرف عباد يعني نجحوا في حياتهم ولاو بنكاجيه كبار. لوبجيكتيف تبني على ان بروفيل معين نتاع شخص. كما قلت انت فما سوبجيكتيف، فما لوبجيكتيف، فما العقلاني، فما العاطفي، تاثيرات العائله. خلي في اختيار اختصاص جامعي اللي كان بديت راك سيء صعيب باش ترجع الا في غير اورينتاسيون اللي باش تضيع لك برشا وقت ديجا. شو احنا كبرنا على المسائل على المسلسلات المصريه مش كبيره برشا روا ما طب انتوا ريفيرونس تنقل لهم اعطينا المسلسل. بالحق يعني كنا نتفرجوا لي ميديا ياثروا علينا. يعني انا كنا نتفرجوا في المسلسلات يقول لك انا ولدي باش مهندس، ولدي دكتور، ولدي استاذ. تربينا في اون كولتور اللي فما 3 ولا 4 خدم هكا مهمين برشا. دونك صغارنا تسالوا يحب استاذ، يحب معلم، يحب هما محليهم الخدم هذوما راهما. مي اليوم اللي نحكيو على الانتربرونيا، نحكيو على دوتر ميتي ما كناش نعرفوهم. مهم سي فري اوني نتاثروا بالانفيرونمون تاعنا، نتاثروا نسمعوا كلام الوالدين ولا برشا عباد كنت تسالهم تلقاهم يخدموا كيما والديهم راه برشا. مي انا شنو نقول للي جون نتاع aujourd'hui soyez à l'écoute de vous-même. اش معناها اسمع روحك انت شنو غيالمون تحب بالحق. قول انا شنو كيفاش نرى في روحي. حاجه الاولى. الحاجه الثانيه دو كوا تو كابابل. يعني مش انا نحب وكاهو وانا ما عنديش زاده فريمون بعيد ياسر نحب نولي ما نعرفش انا باغ كيما مثلا يحب يولي طبيب وهو يخاف من الدم ويحب يولي جراح ما ينجمش. فما دي بريريكي فما حاجات كمان تسمع روحك. وي مي زاد اسكو عندك لي كومبيتونس والمؤهلات اللي تسمح لك تهزك الثنيه هذيك حتى شويه منهم وانت بعد ديفلوبيهم. دونك سي امبورطون نسمعوا رواحنا، مش لازم نسمعوا نتاثروا. هاي بنت عمي قرات هكايا، هاي جارتنا، هاو بابا يخدم هكايا دونك ربي فضلها العائله. مي اسمعوا رواحكم قبل ما تسمعوا العائله. سي تري امبورطون. شوف روحك انت دو كوا تو كابابل، شنو المؤهلات نتاعك. وحاجه اخرى اليوم زاد نحب نقولها، نسمعوا لو مارشي. شوف انا المارشي دو لومبلوا شنو فيه. مش انا نحب نخدم خدمه الحقيقه سامحني بعد جيت تشوف تلقى البوست ما تحلش لهم 5 سنين دي بوست مسكرين. اش عملنا زاد وجاي مليح بعد تقول هاني انا قاعد ما خدمتش. وهذا موجود راهم اليوم. فما مالوغوزمون شعب اللي ما عادش فيها امبلويابيليتي فوالا دونك سي بلو امبلويابل. دونك ماذا بينا نكونوا حالين عينينا على لو مارشي شنو فيه. راهو والله العظيم فيه انورميمون دوبورتونيتي في تونس ولا في فرنسا. مؤخرا سامحني قص على كلامك عملنا حلقه على دراسه الاعلاميه. كل اللي يتخرجوا من قدم الاختصاص جاوا حذينا ضيوف قال لك ما مش موجودين ما اوني اون مانك. قال لك احنا ناقصين يعني في السوق ديجا. اللي يتخرج يجي مرحبا تفضل حذينا يعني تو تافي. يعني اليوم فما راهم دي ديسيبلين يخطفوا فيهم غيالمون فيهم مانك في تونس. وفما دي ديسيبلين مالوغوزمون اونيكسي خاطر زاده تبعنا ثنيه ما غير ما نسالوا المارشي شنو فيه وما فيش. واليوم ميم سي نجم يكون السيستم نقولوا ينجم ديفايون شويه ما فماش اورينتاسيون كوم يلفو. اليوم انا نقول جو مادريس ا تو لي جون باش يعملوا على رواحهم aussi. ولا انا عجبتني خدمه ايدو فرانس اليوم ils accompagnent ils orientent لو كونساي دوريونتاسيون. اهل الاختصاص ماهوش عيب راهو مانيش احنا نجموا نعملوا كل شيء. فما حاجات تخفى علينا دونك سي تري تري امبورطون باش نلتجئوا لهم. شنو هو الكونساي دوريونتاسيون؟ كيفاش لي كونساي نتاع ايدو فرانس ينجموا يخليوك تختار الوجهه الافضل. وخاصه نعطيكم بعد شويه تواريخ الهامه بالنسبه لي دوموند ادميسيون بريالابل. ونحكي لكم على لي جورني اوفيرت ايدو فرانس غدوه في تونس وسوسه وصفاقس. ابقوا معنا نرجعوا لحظات بعد البوب. راديو كومبوس مع حسن بالواعي.
الو اف ام سبيسيال راديو كومبوس على اف ام احلى راديو كالعاده بالتعاون مع كومبوس فرانس تونيزي واستوديون. نقترح عليكم برشا حلول وبرشا افكار وبرشا ثنايا وبرشا عباد سمعونا وتو مشاو يقراو في السيزون الاولى بالحق راهو صارت الحكايه عباد سمعونا ومشاو لدي فرانس وتحلت لهم ثنايا وفرحان فرحان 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 برشا. الجمعه اللي فاتت بعد الحلقه كلمني صاحبي بنته سمعت ليميسيون وطلبوا مني دونك ماذا بينا على الباج ايدو فرانس تلقاو بعد نحطوا لكم لي ليان ولي لوكاليزاسيون وين باش تصير لي جورني اوفيرت. والله يكلموني كانت ربما زاده من غلطي راهو بالنسبه لي دو فرانس تونس تلقاوها اورات تيليس دونك في اللاك ان سهله وين تعملوا تقدموا الفيزا نتاع فرنسا جوست وراها بالضبط لي جورني اوفيرت في صفاقس وين خاطر في سوسه الجمعه اللي فاتت قلنا دونك وين وفي صفاقس وين بالضبط؟ في صفاقس في شارع مجيد ابو ليلى دونك احنا موجودين جوست ان فاس اوتيل ايبيس بعد فاكولتي دو ميديسين. دونك لو فات اللي هو يكون قدام فاكولتي دو ميديسين عندنا فاكولتي واحده في صفاقس يكلمنا نمرو تليفون دونك 56 832 160 ولا 31 832 160 انا باش كمان نعطوا احنا اوني جوست ا كوتي. دونك سبيسيال اورينتاسيون لي جورني بورت اوفيرت غدوه تقريبا شو بالضبط شو الهدف منها؟ Pour les journées portes ouvertes, donc spéciale orientation rentrée septembre 2022-2023. Donc pour initier encore les étudiants ou l'arbit qui m'intéressé puis comme le قرايتهم في فرنسا pour la rentrée de septembre, il y a le calendrier de candidature pour les établissements publics راهي déjà بدات depuis le 4 octobre. Donc pour l'arbit اللي تحب تقرا première année licence ou elle déposer pour des écoles d'architecture, راهو déjà la procédure elle a commencé le 4 octobre et se clôture le 13 décembre. Donc il vaut mieux باش يجيو بحذنا نعطيهم les informations خاطر كي نقولوا توفى le 13 décembre مش يجي قبل بنهار يقول لك يعني جيت قبل الديلي. هذه pour les demandes d'admission préalable. Donc c'est la procédure DAP. ايوه. Donc مش يجي قبل بنهار يقول لك ها جيت قبل الديلي. Voilà. Donc il y a toute une procédure là-dessus. Donc il faut préparer, il y a des tests, il y a tout, il y a une orientation. Au fond la procédure hors DAP donc elle concerne اي étudiant يحب يكمل parcours universitaire نتاعو à partir de la deuxième année licence. Donc quel que soit la spécialité. Donc tout fait le 27 décembre. Donc واحدة le 13 واحدة le 27 décembre. ابداو ديجا دونك يتصلوا بدي فرانس باش تسهلوا راه كما قالت مش اخر لحظه فما ميلا وفما دي تيست ديجا. ولكن سؤال جانا الجمعه اللي فاتت فيما يخص التي سي اف دونك اسكو ايدو فرانس تنجم تاخذ لي رونديفو بالنسبه للطلبه اللي جوها والا يدخل هذا في اطار العقد المرافقه؟ Exactement. En fait, pour préparer le dossier, y compris le dossier, il faut avoir un test de langue, donc qui reflète le niveau de compétences linguistiques en français pour l'étudiant. Et du France, dans le cadre de l'accompagnement, donc on a déjà surtout les bacheliers, d'aller faire les examens, aux révisions, kiff les étudiants. Donc là, on a fait la prise de rendez-vous, bien sûr. Tout dépend de la disponibilité de calendrier et de date d'épreuve, mais on s'en charge. On a juste la convocation تعاون هذه دونك مدام سنة اني انا نركز في شنو مطلوب مني ما نخدمش خدمه غيري ما نقعدش نلوج على المترجم المحلف اللي تقبله السفاره ما نقعدش نلوج على الرونديفو تضيع في كل الاوراق ساعات الاوراق ترتيبهم يدخل بعض وننسى ساعات ورقه نهار اللي ماشي مثال نصب الدوسيي نتاع الفيزا راهو هو يقول لك المثل الشيطان يكمن في التفاصيل والغادي وين تصير سامحوني الكلمه المشاكل والمصايب اللطف عليكم يعني واحد يبدا لاهي وينسى لو فون ينسى لو بلوز امبورطون. انا حسب نسمع ياسر دليل عاد لا مي سي فري démarche aller انا جو suis passé il y a 20 ans mais c'est vrai que c'est très très stressant. احنا نشوفوا رواحنا توا ساعات باش طلع فيزا كهو باش نمشي هكا كان ربي يسهل هكا توريست. c'est vrai que c'est très très c'est lourd c'est compliqué. نعطيك سكري ساعات ناخذ كونجي باش نسافر ما ناخذ كونجي باش نحضر الفيزا. اي ناخذ كونجي نهارين ثلاثة وامشي البلدية صحح جيب الورقة الفلانية ادخل اعمل انسكريبسيون في السيت يعطيك اللين وتهز ورقه يقول لك ليه خلي انت اتيديون اي برشا ونغلطوا ساعات في برشا اوراق وفما ساعات بتدخل ما نفهموهمش ومع الوقت عاد يزرب مع ستريس لما نتقبلش ولا حاجه دونك فريمون نضيعوا المهم نضيعوا التحضير تاع التيست ونتلهاو باش ناخذوا رونديفو في التيست يعني ما توتافي اي بربي سؤال هكا على طاير مدام
مدام قل قايل الجمعه اللي فاتت نحكيو على الدراسه في فرنسا والجمعه هذه ودي جورني بورت اوفيرت على الدراسه في فرنسا. شنو هي الاضافه نتاع اني نمشي انا اليوم كايتيديون واخذت الليسانس نتاعي كما سمعنا قبيلي صديقنا يوسف اللي كمل الماستر في الخارج والا اليوم طالب ولا ديما نسميهم طلبه البكالوريا نتلامذ كنا نتفائل لهم بلقب لي ايتيديون دو بكالوريا بالنسبه لي انا ولي ايتيديون دو بكالوريا. وين تكمن الإضافة إني نكمل قرايتي في الخارج ولا ناخذ دبلومي في الخارج؟ وهذا راه ما يعتبرش مس من الجامعة التونسية. راهو احنا عندنا آلاف الطلبة يجيو يقراوا في بلادنا ما هما ضربوا الشهادة نتاع لا راهو سي دي شوا وكما قلت أنت سي دي بروجي بيرسونيل اي بروفيسيونيل. وي راهو اليوم كي نقراو في فرنسا ولا في بلاد اخرى مش خاطر الجامعات نتاعنا خايبه، هذا فريمون بعيد ياسر، خاطر مش بالحق، خاطر احنا بالحق جامعات، وانا بنت الجامعه العموميه وجامعات اليوم بالحق يعني عندنا قيمه كبيره ياسر، وعندنا جامعات كبار برشا في تونس وعندهم اضافه كبيره. مي انا ديما نشجع على الحقيقه للي ينجم، وان شاء الله ربي يسهل العباد الكل باش يطلعوا يقراوا في فرنسا حتى عام حتى عامين، خاطر راهي هي تجربه حياتيه سفغيه، يعني راهي مش خاطر دبلوم، ما نمشيوش خاطر دبلوم، خاطر الدبلوم موجود في تونس وجامعاتنا بالحق الي دو رونومي ومستعرف بها في الخارج، مي هي تجربة تضيف للإنسان. ما عندكش فكرة قداش تربحوا وقت من ناحية شخصيته، راهو en quelques mois في بعض أشهر يزيد يربح une maturité، نضج كبير ياسر. خاطر احنا مالوغوزمون أنا ديما عندي مشكلة مع الثقافة اللي نتربيو البو يطلع على الورقة من البلدية يطلع لك مضمون، جيب تقضي قضية والديك يعاونوك، أمك تجيب لك تبقى لك الفرشك. دونك تربينا بالحق لي جون نتاعنا مدلين تكسح الجلدة شوية، دونك سادورسي لا كاراباس يعني تلقى روحك وحدك باش تدافع على روحك، باش تجري على اوراقك، باش تحل كونت في البنكة، باش تقضي، باش تعلم الطيب، باش تقضي في كل شيء، باش تغسل حوايجك، باش تعيش وحدك، باش تتصرف في مصروفك، وهذا وصحيت سورتو لا جيستيون تاع البودجي وكل شيء. وهذوما المهارات هذوما ما يقريوهم لك في حتى مكتب، هذه مهارات تتعلمهم سوغ لو تا، وتجربة انا راها تجربة ياسر تفيد، وسورتو تعاونك باش نهار ياخذ تدخل تخدم تلقاها سهله، خاطر سيي انت تعلمت بس الصعيب تعدى نقولوا فوالا. خلينا نذكروا دونك غدوه لي جورني بورت اوفيرت مره اخرى. نهال دونك شارجي دو ريكروتمون في ايدي فرانس، وشكرا مجددا اللي جيتنا من صفاقس. يعيشك حسين. دونك باش نذكروا بور لي جورني دورينتاسيون غدوه، دونك سامدي لو 6 نوفمبر في صفاقس تونس وسوسه في لي زاجونس نتاعنا من 9 للماضي ساعه. دونك اون اي لا بور فو دوني دي انفورماسيون par rapport à la rentrée de septembre 2022-2023. Il faut faire attention, le projet d'études تحضر une année à l'avance. C'est برشا عباد تقول لك راهي تجيك من بعد تقول لك راهي انا توا نجحت باك نحب نقرا première année، c'est trop tard. معناتها راهو le dossier il se prépare une année à l'avance. يجيو بحذنا نعطيوكم les informations الكل، on est à votre disposition. خلينا نذكروا بالانفو لاين 31 320 160 31 320 160 والا 56 832 160. donc 31 320 160 56 832 160. وبربي امنه والولاد والبنات الكل على الباج نتاع دي فرانس تحطوا لهم اكزاكتومون لي ادريس في سوسه وفي تونس وفي صفاقس، افيك هكا نعطيهم هكا اللوكاليزاسيون بالجوجل ماب باش العباد الكل تمشي غدوه تحضر في لي جورني بورت اوفيرت اي دي فرانس تونس سوسه وصفاقس. شكرا ليك نهال القرقوري شارجي دو ريكروتمون في دي فرانس. مدام سناء برومي دكتور ان كوميونيكاسيون كونسلتانت فورماتريس سينيور ان ريلاسيونز هيومين، مرحبا يعطيك الصحه. وكانت معنا في بدايه اللقاء مدام ان لوفيفر ديريكتريس ادميسيون اي كونكور او دي سي على ايكول دو كوميرس باري بزنس سكول. واستضفنا زاد اليوم يوسف العطوي ماستر مانجمنت جيني سيفيل، بعد ما قرا جيني سيفيل في تونس مشى وتوا كما كنتوا تسمعوا فيه ما روحش على خاطر كورونا لا خاطر شيء، ما روحش خاطر يخدم ولقى روحه شيف دو بروجي. ربي يعينه وربي يوفقه ان شاء الله. نفحوا برشا كي تكون دي فرانس ولا برنامج نتاعنا انطلاقه لمسيره جامعيه ناجحه. شكرا امين، شكرا يحيى، شكرا كامل الفريق، امنا ايضا فريق الديجيتال. يعطيكم الف صحه الناس الكل، تكملوا ديما على في محلى راديو. انا حسن بلواعر، السلام عليكم، بون ويكند، باي باي.